بابا لا تشربين نرجيله، مو زينة عليك. بابا طق لي واحد. زين انت شنو عود هاي زينة عليك نرجيله؟ ايه. شلون والله؟ انت مو تشرب، هسه الله يشاور بيك وانت تقيح تزوع. وانتي؟ انا ما ازوع. ليش؟ شوف ليه الدكتورة من تشرب نرجيله. زين انت ما تخافين على نفسك تموتين؟ ليش؟ ما أموت. ليش ما تموتين؟ بابا قل لك ليش ما اموت؟ ايه. لأن الطفلة الصغيرة تموت والكبير يموت. والله. تخاف تدري؟ زين انت ايش كبرك تصيرين تشربين نرجيله بعد؟ من اكبر ابو الاقيح ومن اصغر ابو الناقح. يعني هسه انت النرجيله زينة لك؟ ايه. شلون؟ انت مو زين. يعني تشربين نرجيله وانا ما اشرب؟ ايه. بس زين عليك الجقاير، طلع الدخان همك. بابا جقاير نفس الدخان.